السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في الدرس الثاني من دورة الريفت المعماري من الصفر إلى الاحتراف. حلقة اليوم هتكون تطبيق عملي على استخدام الأوامر الرئيسية للريفت بشكل مبسط وسريع في إنشاء مبنى من البداية وكيفية تصفح المساقط المختلفة للمشروع. المشروع الأول في هذا الكورس عبارة عن فيلا دورين وروف، هنبتدي من الصفر ونطور فيها مع المحاضرات لحد ما توصل للشكل اللي احنا عايزينه. النهاردة هنرسم الدور الأرضي للفيلا واللي بيحتوي على بهو رئيسي اللي هو صالة معيشة ومطبخ وغرفة مكتب ودورة مية والسلم اللي بيطلع على جناح النوم في الدور التاني، وهنعمل الأرضيات بتاعة الغرف المختلفة في الفيلا. دلوقتي هنفتح ملف جديد تحت موديلز، هنختار متري معماري أو متريك اركتكتشرال من القائمة المنسدلة، واللي هيكون هو الخيار الافتراضي لو حضرتك متابع معانا من الحلقة اللي فاتت. ولو دي أول مرة ليك في القناة يبقى هتختار نفس التمبليت أو القالب من هذه القائمة المنسدلة. هتفتح واجهة البرنامج، هنضغط على المانج تاب ونختار بروجكت يونتس أو نستخدم الاختصار UN. هنضغط على الأطوال ونختار المتر بدلا من المليمتر. من الجزء الخاص بالراوندنج أو التقريب هنختار التقريب لرقمين عشريين. ومن السيمبل يونتس هنختار حرف الام دلالة على المتر بدل من لا شيء، وهنضغط اوكي ثم اوكي تاني ونضغط فايل سيف، وهنلاقي فتح على المكان اللي انت حددته للحفظ في الدرس السابق او حفظه في اي مكان تختاره. هنروح دلوقتي على البروجكت براوزر في القسم الخاص بالواجهات، هنختار الواجهة الشرقية مثلا، هتظهر في تاب خاص بيها. من الاركتكتشرال تاب هنضغط على ليفل او استخدام المختصر LL، وهنروح عند اخر خط المناسيب لحد ما يعمل سناب وندوس كليك شمال ونحرك الماوس بشكل افقي لحد ما يعمل سناب مع باقي خطوط المناسيب. نعمل سيلكت لخط المنسوب الجديد، ومن الابعاد المؤقتة نغير المسافة ل 0.45 او 45 سنتي. المنسوبين اللي تحت دخلوا في بعض، نعمل زوم ونختار اول خط مناسيب من تحت، هتظهر لنا علامة القطع دي، هندوس عليها وهيبدو الخط بالشكل ده مع ظهور الدوائر الصغيرة دي، واللي من خلالها بنقدر نحرك مكان الكلام وعلامة المناسيب للمكان اللي نحسه أكثر مناسبة عن طريق تحريك هذه الدوائر. نرجع تاني للتاب المعماري ونختار ليفل مرة أخرى لإضافة مستوى، ونقف عند نهاية خط المستوى لحد ما الأبعاد المؤقتة تدينا 3 متر، أو نختار بيك لاين من هنا ونحط قيمة الأوفست اللي نرغب فيها ونقترب من أعلى منسوب موجود ونتأكد من الخط المنقط الأزرق موجود أعلى خط المنسوب، ونضغط كليك لإضافة المنسوب الجديد. دلوقتي هنعيد تسمية المستويات بالضغط دبل كليك على الاسم، ونسمي أول خط من أسفل منسوب الشارع مع مراعاة وضع رقم قبل التسمية للحفاظ على ترتيبهم في البروجكت براوزر. هتظهر لنا رسالة بتسأل هل تريد إعادة تسمية المساقط المرتبطة؟ هنضغط نعم، والرسالة دي هتكرر مع كل مستوى بعد ما نعيد تسميته. وما ننساش نحط رقم عشان الحفاظ على الترتيب في البروجكت براوزر، يعني هنبتدي 0 بعدين 1 و 2 وهكذا. واللي فوقه مثلا نسميه منسوب الدور الأرضي، ثم منسوب الدور التاني، ثم منسوب الروف، ثم منسوب سقف الروف، مع الحفاظ على إضافة الأرقام. من البروجكت براوزر هنختار منسوب الشارع اللي احنا هنبني عليه الحوائط الخارجية للفيلا أو للدور الأرضي. دلوقتي قبل ما نبدأ الرسم هنختار هذه الرموز الأربعة ونضغط على علامة الدبوس أو البين عشان ما تتحركش ولو بطريق الخطأ.
وفي الاركتكتشرال تاب هنختار امر وول او الاختصار WA اي حائط، ونختار من القائمة المنسدلة نوع الحائط ونختار جينيريك 200 ملم، واللي بتبقى تخانته زي ما هو واضح في الاسم 20 ملم اي 20 سنتي. من مجموعة الادوات الموجودة في يمين التاب نختار المستطيل، ونبدأ برسم مستطيل بين الرموز الأربعة عن طريق عمل كليك عند الطرف الشمال العلوي وكليك آخر عند الطرف الأيسر السفلي. هنلاحظ وجود أبعاد باللون الأزرق، دي اللي هي بنسميها الأبعاد المؤقتة، لأن احنا لو ضغطنا في أي مساحة فارغة هتختفي. لو عملنا سليكشن على الحوائط مرة أخرى عن طريق الضغط بزر الماوس خارج المبنى من جهة العليا شمال والاستمرار في الضغط ونسحب الماوس لحد ما نعدي الركن الآخر للمبنى، هنلاحظ رسم مستطيل بخطوط مستمرة حول المبنى. ومع ترك زر الماوس هنلاحظ ان العناصر اللي داخلة جوه هذا المستطيل بالكامل تم اختيارها وتحول لونها الى اللون الازرق. لو عملنا كده تاني بس سيبنا حتة صغيرة من بعض الحوائط خارج المربع، هنلاحظ ان هو ما اختارهاش، هيختار الحاجات اللي موجودة بالكامل داخل المربع فقط. لو كررنا مرة تانية بس من اليمين للشمال هنلاقي المستطيل ده برضو مرسوم بس بخطوط متقطعة، وهنلاقي ان العناصر اللي داخل المربع او اللي لمسها حتى حرف المستطيل تم اختيارها. ودلوقتي هنقوم باختيار الحائط الامامي من المبنى ليظهر لنا خط الابعاد المؤقت المشير لعمق المبنى، ونقوم بتعديله بالضغط عليه وكتابة الرقم اللي عايزينه. ونفس الشيء لتحديد طول الواجهة، هنختار أي حيطة من الحيطتين اللي في الجناب هيظهر خط أبعاد مؤقتة على الواجهة. هنعمل كليك عليه ونعدل الرقم لرقم 12 إن ما كانش كده. دلوقتي هنعمل سيلكشن للمبنى بالكامل بأي طريقة من الطريقتين اللي فاتوا، ونقرب من أي حائط هيتحول شكل الماوس للشكل ده مما يدل على إنه قابل للنقل، ونضغط مع الاستمرار في الضغط حتى نصل للمكان اللي احنا عايزينه، يعني تقريبا نوسطنه بين الأربع رموز اللي هم بتوع الواجهات. قبل ما نخش أكتر من كده عايزين نتعرف على 3 حاجات هتسهل لكم كتير قوي في التصفح أي مشروع. يعني مثلا عجلة الماوس بتعمل زوم، سواء زوم ان او زوم اوت للتصغير او التكبير على الشاشة. ولو ضغطنا على عجلة الماوس مع الاستمرار في الضغط وحركنا هنقدر نعمل بان او ازاحة للرسم في اي اتجاه احنا عايزينه. ولو احنا في المنظور لو دوسنا على مفتاح شيفت مع الضغط على عجلة الماوس هنلاقي نفسنا بنعمل اوربت او دوران للمشهد في اي اتجاه احنا عايزينه، فوق تحت يمين شمال زي ما احنا عايزين. ده في حالة 3D. ودلوقتي هنرجع للمسقط الافقي بتاع منسوب الشارع، هنختار موديل لاين ونرسم خط قاطع المبنى. هنبتدي من بره المبنى لبره المبنى من الناحية التانية وندوس اسكيب وناخد خط تاني في اي حتة، بس المهم الاتنين في اتجاه واحد بنفس الطريقة، وهناخد خطين تانيين في الاتجاه التاني. بعد ما نخلص ال4 خطوط دول زي ما حضراتكم شايفين هندوس اسكيب مرتين
عشان نخرج خالص من الأمر بتاع الموديل لاين، أو إننا ندوس على زرار موديفاي برضو هنخرج من أمر الموديل لاين. بعد كده هنختار خط الأبعاد من المكان ده اللي هو كويك اكسس تول بار، ونروح على الحيطة هنلاقيها بتعلم على السنتر لاين. هنحدد أول حيطة وبعدين نتجه لخط اللي احنا عملناه اللي هو الموديل لاين، وبعدين الموديل لاين اللي بعده، وبعدين السنتر لاين بتاع الحيطة اللي قصادها، ونطلع بره المبنى ونثبت الخط ده في أي حتة. هنلاحظ حرف كيو ده، حرف كيو ده لو دوسنا عليه هيخلي المسافات التلاتة قد بعض، ونكرر نفس الحكاية في الاتجاه التاني، وبكده نبقى عملنا حاجة زي موديول نقدر إننا نشتغل عليه. هنختار أمر حائط مرة تانية، ونختار نقطة تقاطع الحائط مع الموديل لاين، ونضغط ونتجه في اتجاه مايل 45 درجة، وهنكتب 1 ونتحرك بشكل أفقي وننقر في أي حتة. هنعمل سيلكت للحائط المائل ونروح على ميرور درو اكسس، أي رسم خط المرآة، وهنعين نقطة منتصف حائط الواجهة الأمامي، ونطلع بالماوس في اتجاه عمودي عليه وننقر في أي مكان. بكده نبقى كررنا نفس الخط بس في الاتجاه التاني. ونروح على أداة سبليت إليمنت أو نكتب SL ونقطع بيها الحائط بتاع الواجهة الرئيسية في أي مكان في النص، ونروح على أداة تريم اكستند ونضغط على حائط الواجهة والحائط المايل عشان نظبط التقاطع بتاع الاتنين مع بعض. بس ما هنضغط من الناحية اللي احنا عايزينها تفضل موجودة، مش الناحية اللي احنا عايزينها تتشال، زي كده. في عندنا الحائط اللي هو بتاع المدخل الرئيسي ده، احنا مش محتاجين ان هو يبتدي معانا من منسوب الشارع، فهنعمل عليه سيلكشن او نعمل عليه كليك، ومن بروبرتيز بانل هنروح على كونستراكت ليفل او منسوب الانشاء للدور الارضي، لاننا مش محتاجينه يكون في منسوب الشارع، وهنختار منسوب الدور الارضي. دلوقتي هنروح لمسقط الدور الارضي، هنلاحظ ان الموديل لاينز مش موجودة لانهم في منسوب الشارع، فنرجع لمنسوب الشارع ونختار الموديل لاينز ونختار كوبي للكليب بورد او كنترول سي، وهنروح عند بيست هنلاقي السهم الصغير ده اللي لو دوسنا عليه هيدينا قائمة هنختار منها align to selected level. هتظهر لنا ويندو تانية فيها كل الليفلز الموجودة في المبنى، نختار منها الدور الأرضي وندوس كنترول ونختار الدور التاني ونضغط اوكي. كده يبقى الموديل لاينز بتاعتنا موجودة في منسوب الشارع وفي الدور الأرضي وفي الدور الأول. هنروح على أمر حائط وهنختار interior wall 79 مليمتر اللي هي يعني 7 سنتي و9، يعني حوالي 8 سنتي، وهنعمل حائط على بعد 4 متر. احنا عايزين نعمله على مسافة 4 متر من الواجهة الخلفية. هنرسم حائط موازي للواجهة الخلفية. بعد كده لو عملنا سليكشن على الحائط ده هنقدر من خلال الأبعاد المؤقتة نغيرها ل4 متر. وهنروح عند الموديل لاين ده ونبعد عنه متر ونرسم حائط ونعمل نفس الكلام الناحية التانية، ونروح عند بين الحتين الجداد اللي عملناهم وهنعمل حائط نهاية الحمام
بحيث انه يبقى على مسافة 1.20 متر من الحيطة اللي قدامي. كده احنا عايزين نعمل الابواب. هنختار الابواب ونختار منها باب سنجل فلاش 91.5 سنتي ونحطه لغرفة المكتب. هنلاحظ وجود السهمين دول واللي ممكن من خلالهم عكس اتجاه الباب، وهنلاقي برضو سهمين في الاتجاه التاني بنقدر نعكس اتجاه الباب في الناحية التانية. هنختار باب تاني سنجل فلاش 76.2 سنتي وده هنحطه للحمام. هنروح على تاب insert وهنختار load family ونعمل up one level وهندخل على English doors ونختار M door opening وبكده هنلاقيه تم تحميله في المشروع. وهنحطه لباب المطبخ وباب القرش اللي هو بتاع الطرقة ونرجع تاني الانسرت ونختار دورز كوميرشال ونختار الباب اونفين فلاش ونركبه كباب للمدخل الرئيسي للفيلا. هنروح للشبابيك وهنختار شباك 1.40 في 1.80 ونوزعه في الليفينج والمكتب. طبعا احنا بنوزع اي حاجة دلوقتي على اساس ان احنا واحنا شغالين في الواجهة هنبتدي نظبط الكلام ده بشكل اللي احنا حاسينه مناسب. بعد كده هنروح نختار الشباك 61 سنتي وهنركبه للحمام. لما بنيجي نركب شباك في فراغ ان الريفت دايما بيحاول يعمل سناب لنص الفراغ او نص المسافة بين الحيطين بتوع الفراغ. هنضغط هنا عشان نشوف الكلام ده شكله ايه في 3D. دلوقتي عايزين نعمل ارضيات الدور الارضي. وعمل الارضيات ليه اكتر من طريقة ممكن يتعمل بيها. هنختار الاول فلور من تاب المعماري. هنلاقي نفسنا تحولنا للموديفاي تاب كالعادة. هناخد أداة المستطيل ونعمل مستطيل في كل فراغ على حدة بحيث ان هو يبقى واخد من الاند بوينت للاند بوينت. واحد للمكتب واحد للحمام وواحد للمطبخ، لان ده ممكن يساعدنا وقت ما هنيجي نختار الماتيريالز في اننا نقدر نخلي كل واحد بماتيريال لوحده. وهنضغط على علامة الصح او فينيش اديت من باب اننا نبقى مطمنين ان مفيش حاجة غلط. هنضغط على فلور تاني ونبتدي ناخد الخط المستقيم ونرسم الطرقة مع خطوطها المتعرجة اللي داخلة بحيث انها تبقى بتلتحم مع الارضية اللي احنا اوريدي عاملينها قبل كده. اهم حاجة في موضوع الارضيات ان احنا لما نيجي نعمل سكتش الارضية يبقى شكل الارضية دي شكل مقفول ايا كان شكله ايه، بس المهم انه يبقى شكل مقفول. وهنضغط على فينيش اديت او علامة الصح وبكده نكون متأكدين ان الارضيات اللي عملناها سليمة، لان ممكن نعمل الارضيات كلها مع بعض على مرحلة واحدة وتيجي تدينا ايرور مش هنبقى عارفين الايرور فانهي ارضية فيه. دلوقتي فاضل ارضية غرفة المعيشة. هناخد اداة بيك لاين
ونختار الخطوط الداخلية للحوائط. هيظهر لنا الخطوط الموف دي واللي هنلاقيها من ناحية ورا في الخطين بتوع الجناب طوال زيادة عن باقي الخطوط. هنعمل برضو تريم اكستنت للركنين اللي ورا، وبكده هيبقى خلصنا الاوتلاين بتاع ارضية غرفة المعيشة. هندوس فينيش اديت، نلاقي عن طريق علامة الصح. دلوقتي هنروح عند المدخل ونعمل زوم، وهنختار أرضية ونختار المستقيم ونرسم حوالين المدخل زي كده، وبعدين هنعمل سيلكت على الثلاث خطوط دول ونعمل ميرور، بس المرة دي هنعمل ميرور بيك لاين بدل درو لاين، وهنقرب الماوس من الحائط هنلاقيه بيحاول يعمل سناب للسنتر لاين بتاع الحائط. هندوس تاب هنلاقي الوضع اتغير وبقى بيعمل سناب لحرف الحائط او السنتر لاين او حرف الحائط التاني. هنختار حرف الحائط الخارجي، هيروح عامل ميرور للشكل الناحية التانية. وعن طريق أداة تريم اكستنت هنكمل الشكل او هنقفل الشكل بالطريقة دي. لو تلاحظوا هتلاقوني بحاول اني قدر الامكان انوع في طريقة عمل السلكشن مثلا للارضيات، بحيث تتعرفوا على اكبر قدر ممكن من الادوات، انما في النهاية انت اللي بتقدر تحكم انهي طريقة بالنسبة لك انسب وفي انهي وضع. كده احنا فاضل لنا الدرج او السلالم، اللي هو سواء السلم اللي بتاع المدخل الرئيسي او السلم اللي بيطلعنا للدور التاني. هنرجع للواجهة الأول عشان نتأكد من الارتفاعات مظبوطة قبل ما نعمل السلم. هنلاقي إننا نسينا نغير ارتفاع الدور الأرضي. هنعمل سيلكت لسقف الدور الأرضي اللي هو يعتبر أرضية الدور الأول وكل الأدوار اللي فوقيه، وهناخد أمر موف ونقف في أي حتة وننزل عمودي ونكتب 0.5، يعني هننزله نص متر عشان يبقى ارتفاع الدور الأرضي 3 متر ونص. دلوقتي هنبتدي بالسلم الداخلي اللي هو بيطلع من الدور الأرضي للدور الأول. هنروح على Edit Tab ونغير الماكسيمم رايزر هايت ونخليه 16 سنتي اللي هو أقصى ارتفاع للقائمة، والمينيمم تريد ديبث اللي هو عرض النايمة. وبالنسبة لعرض النايمة أو تريد ديبث هنخليها 29 سنتي. أما بالنسبة لعرض قلبة السلم اللي هي المينيمم ران ويث ممكن نسيبه زي ما هو وهنضغط اوكي. هنختار سلم هيحولنا لقائمة موديفاي كالعادة. كده احنا عايزين نرسم السلم في اي حتة وبعدين نبقى ننقله. هنرسم السلم هنا، هنضغط ونمشي في اتجاه الصعود لحد ما نلاقي عدد الدرجات السلم بقوا 12 درجة مثلا، وهنمشي في الاتجاه العمودي عليه ونضغط كليك هنا، وبعدين نرجع في اتجاه الصعود التاني لحد ما الدرجات كلها تخلص. كده احنا عايزين نحرك السلم. هنختار موف او نستخدم اختصار MV ونعمل سيلكت للسلم بالكامل، نضغط كليك عند الزاوية بتاعت السلم دي ونروح عند زاوية الحيطة ونعمل كليك شمال، وبكده نكون نقلنا السلم لمكانه اللي احنا عايزينه فيه. وبكده يبقى فاضل لنا سلم المدخل. ولأن بداية
درجات سلم المدخل على منسوب الشارع، فهنروح لمنسوب الشارع ونضغط ستيرز أو السلم، ومواصفاته احنا محددينها من قبل كده من السلم اللي فات، وهنختار كرييت سكتش. هتظهر عندنا 3 حاجات بسيطة، بس لازم نعرف شروط كل حاجة ونركز فيها عشان ما تديناش رسائل خطأ. أول حاجة عندنا اللي هي البوندري اللي هي الحدود الخارجية للسلم، اللي هي بيتقطع عليها الدرجات من الناحية دي ومن الناحية دي. احنا عندنا درجات السلم هتقطع على حيطة الواجهة الرئيسية، يبقى هناخد خط الناحية دي ونعمل خط الناحية التانية، لأن أهم حاجة في البوندري إنها تبقى عبارة عن شكلين منفصلين عن بعض بغض النظر عن كل شكل فيهم. بعدها هننزل على الرايزرز، والشرط الخاص بالرايزرز دي إنها تبقى واصلة من البوندري ده للبوندري ده. بأداة الرسم هنرسم على الخطوط الخارجية لبسط السلم. بعد كده هناخد أداة الأوفست ونخلي القيمة 30 سنتي، ونعمل أوفست للخط اللي احنا الخطوط اللي احنا لسه رسمينها دلوقتي، بس نخلي بالنا إنها تبقى في الاتجاه اللي احنا عايزينه، يعني هتدينا خط منقط مكان اللي احنا هنختار فيه أو هيترسم فيه الأوفست من أي ناحية. وهنضغط على الخطوط ال3، وبعدين نكرر نفس الكلام مرة تانية في الخطوط اللي احنا لسه رسمينها تاني، عشان كده نبقى رسمنا ال3 درجات بتوع سلم المدخل. ودلوقتي هنختار الأداة بتاعت تريم اكستند مالتي، وهنعمل سيلكشن للبوندري، الخطوط اللي احنا رسمناها بتاعت البوندري، وهنضغط على كل الخطوط اللي مش واصلة ليه وهتوصل للبوندري. يبقى احنا كده حققنا الشروط بتاعت الرايزرز. بعد كده هندوس على Finish Editing. بعد كده هنبص عليه في المنظور، وبكده نبقى وصلنا لنهاية درس النهاردة. أرجو منكم إنكم تتمرنوا على محاضرة النهاردة لأن فيها حاجات كتير ومحتاجة لتمرين كتير. ولو في أي استفسار بخصوص حلقة النهاردة برجاء تتركه في قسم التعليقات، أو حتى قول لنا إيه رأيك في القناة. لو عجبك الفيديو برجاء ما تنساش تعمل إعجاب وتشارك الفيديو مع أصدقائك مع الاشتراك في القناة، لأن ده هيساعدني كتير في الاستمرار في تقديم مثل هذه الحلقات. وما تنساش تفعيل زر الاختيارات ليصلك اختار مع كل فيديو بننزله، لأني بنزل فيديو أو 2 كل أسبوع. إن شاء الله في الحلقة الجاية هنكمل حاجات في نفس المشروع. دمتم في رعاية الله وشكرا للمشاهدة.